مساء الخير، برحب بيكم حلقة جديدة ومشوار. النهاردة مشوارنا هيكون مع فارس الكلمة، وهو أطلق عليه فارس الرومانسية لأنه كان فارس ورومانسي. شخصيته كده كانت بتوضع في أكثر من عمل درامي رمزا لوجوده. هو يوسف السباع. هو واحد من فرسان الكلمة، عاش مؤمنا بها ومات شهيدا في سبيلها. يوسف السباعي اسم لامع في تاريخ العسكرية المصرية وفي سماء الأدب العربي. ولد يوسف السباعي في إحدى العائلات الكبيرة والمشهورة في بني علي، وهي عائلة حسنية علوية شريفة لها أصول مغربية من نسل ملوك، حيث جاء الجد الأكبر لهذه العائلة من الجزيرة العربية إلى مصر، وكان أول مقامه في مدينة أسيوط، ثم رحل إلى مدينة القاهرة. والده الأديب محمد السباعي كان أستاذا للعقاد وطه حسين والمزني، ولأنه لم ينضم إلى أحد الأحزاب السياسية والتي مكنت لغيره الشهرة والصيت، أيضا لأنه كان مستقلا عن أي تيار، لهذا لم تحفظه كتب تاريخ الأدب أو ذاكرة الناس. تزوج الأديب محمد السباعي من عائشة المصري، وأنجب أولاده محمد السباعي، أحمد محمد السباعي، ويوسف أحمد السباعي. أنهى يوسف المرحلة الابتدائية بصعوبة، وقدم أوراقه إلى المدرسة الخديوية الثانوية، فظهرت موهبة الطفل الصغير يوسف، واعتمد في تطوير وإظهار موهبته الأدبية على والده الذي عشق الأدب إلى درجة أنه استقال من وزارة المعارف ليتفرغ للأدب. صار الطفل على طريق والده الذي راعاه ابنا وأديبا صغيرا، يحمل بين طيات نفسه جينات الأدب والثقافة. لم يكن يوسف هو الابن الأكبر، ولم يكن الأصغر، بل أوسطهم وأقربهم إلى قلب وعقل الأب. فجأة اختفى العقل المنفتح والسند في الحياة والأدب بالنسبة للطفل الصغير يوسف. مات الأب، وأحدث غياب الأب شرخا في نفس يوسف الصغير. وتمضي الأشهر ويصل يوسف إلى الصف الثاني الثانوي، وتنتقل الأسرة إلى شبرا، وتترك منطقة جنينة ناميش الموجودة في حي البغالة. كانوا في شبرا بجوار العم طه السباعي الذي كان يحصل من الدولة على معاش استثنائي قدره 12 جنيه لأسرة أخيه الراحل. وبعد قليل تشتري الأم قطعة أرض وتبني عليها طابقا واحدا لأسرتها في منطقة رود الفرج، وذلك بعد أن ترك العم طه السباعي منطقة شبرا راحلا إلى مصر الجديدة. وظلت الست عيشة أم محمد ويوسف وأحمد مخلصة لأولادها، ترعاهم وتربيهم وتحمل بمفردها أعباء أولادها في الحياة. ظهرت أول بذور موهبة يوسف السباعي في الشعر الذي ساعده على استخراج مشاعر عديدة كانت مدفونة في أعماقه الحزينة. وكانت أول بداياته في عالم الأدب والشعر هي نشيد مدرسة شبرا الثانوية، والذي كتب فيه قائلا: يا مصر يا أمتي، يا طيب أرض الوطن، يا مصر تحمي الحمى من عاديات الزمن. بدأ السيل ينهمر من طيات موهبة يوسف السباعي، ليبدأ في الكتابة في مجلة المدرسة، ثم في المجلة لأحمد الصاوي، ومجلة المجلة الجديدة لسلامة موسى، ولتشهد سماء القاهرة مولد أديبا وفارسا في سماء التاريخ المصري كتب اسمه بحروف من نور: يوسف السباعي. كانت بدايات يوسف السباعي في الكتابة الحقيقة على استحياء، بمعنى ما كانش بيظهر اسمه في كتاباته، وكان بيضع أول حرفين بس من اسمه كإمضاء لهذه الأعمال، لأنه كان فارس في الجيش المصري أو ضابط في الجيش المصري، وكان يعني بيفصل ما بين الطريقين.
كانت هذه أول مجموعة الحقيقة قصصية كتبها. أبو الريش وجنينة نميش وثمار الليالي وهمسة عابرة وهذا هو الحب. و لكن البداية الحقيقية لأول رواية كتبها يوسف السباعي ووضع عليها اسمه هي تسجيل لقصة رومانسية أو قصة ثورة 52، وواحد كان من أبطالها في الحياة الحقيقية رصد هذه الثورة من خلال قصة رومانسية رائعة وفيلم رد قلبي اللي وصفت الحالة في هذا الوقت، علي وإنجي والأمير والجنايني، والقصة اللي استمدها كده بأحداث جميلة جدا وكتبها باسمه بقى، باسم يوسف السباعي. هذه أول قصصه الحقيقية. وطبعا احنا فاكرين الأبطال كلهم مريم فخر الدين وشكري سرحان صلاح ذوالفقار وأحمد مظهر وحسين رياض وغيره كتير، ورشدي أباظة وغيرهم كتير من الأبطال. وتقدم هذا الفيلم سنة 1957. مبروك يا علي. الله يبارك فيك يا رب. اهو ربنا عوض صبركم خير يا ابني، ده انتوا تعبتوا كتير قوي. بزيادة بقى يا ابو حسين، سيبني شوية. برضه كنت عاوز تهرب مني؟ أنا؟ أيوة، ما كنتش عاوز تركب معايا، ودي مش أول مرة. تعالى يا ويكا. الحمد لله على السلامة يا حبيبي. كفايه بقى يا اما، والله ما ناقص منه حاجه. فرجني يا فرجني، ايه الوجاهه دي كلها؟ وانا اللي كنت فاكر لحد ابي انا بعبي راحت عليا ابو علو في الحضن يا ويكا. الله، أنت مش كنت نايم؟ ايوه كده بالبدله، اصلها كانت ضايقه عليا، قلت احطها على القلب عشان توزن. وليه راسك؟ اطمن. نمره 2. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. ازاي سي علاء؟ كويس. انتوا لابسين كده ليه؟ تشتغلوا عند سمان ولا سيكوريل؟ لا، بنشتغل تلامذة عشان نبقى ضباط في بوليس وجيش مصر. هي مصر فيها جيش ولا بوليس؟ فيها، بس يمكن انت مش دريان. انت مجنون! اتحداك اذا قدرت تنشن على حاجه زي دي. حسين خليك عاقل، تعال هنا، ما حصلش حاجه ابدا. اطلع بره، اطلع بره يا كلب. يا فندينا، احنا كلنا بشر واللي خلقنا واحد، هنتساوى قدامه في الاخره باللي عملناه في الدنيا. اطلع بره قبل ما تلاقي. انا بتكلم يا حسين، انا بتكلم. مش أنا اللي أتشفى فيك يا إنجي، أتشفى في نفسي. نفسك صحيح يا علي، رغم كل السنين اللي فاتت دي. الحقيقة يوسف السباعي كان بيحب جدا الكتابة بكل صورها، سواء كانت قصة رواية سواء كانت مقال في جريدة. التحق بهيئة تحرير في جريدة الكتلة. جريدة الكتلة دي كانت جريدة تنتمي لحزب الوفد، حزب الوفد طبعا معروف من أقوى الأحزاب في هذا الوقت، إن ما كانش هو الحزب الأول في الساحة السياسية الحزبية في مصر في هذه الفترة. طبعا اللي أسسه مكرم باشا عبيد، وكان صاحب الجريدة في هذا الوقت هو أحمد قاسم جودة، برغم أنها كانت تنتمي لكن أفكار حزب الوفد وكان صاحبها أحمد قاسم جودة. يوسف السباعي احنا كلمنا في الفقرة اللي فاتت عن مجموعة القصصية الأولى، وقلنا انه ما كانش بيحط اسمه عليها وكان بيحط بس اول حرفين من اسمه. المجموعه القصصيه الثانيه الحقيقه يا أمة ضحكت، وروايه دي اللي في الروايه او في المجموعه القصصيه دي. لكن كتب قصه اخرى او روايه اخرى اسمها ارض النفاق، ودي كان بيتكلم فيها عن الاخلاق، وانه الناس وبعدها عن الأخلاق والنفاق بقى اللي موجود في المجتمع في هذا الوقت. مش نعرف أنه موجود في الحياة المصرية من عشرات السنين، ومشكلة عندنا من زمان وسنين طويلة جدا، وبتضرب بقى سواء في العمل أو في العلاقات الإنسانية أو الزمالة أو في العلاقات الزوجية. يعني حب كده يضعها بشكل جميل جدا. فؤاد المهندس قدمها في فيلم الحقيقة كوميدي جميل جدا باسم أرض النفاق، أيضا مع شويكار وسميحة أيوب.
مجموعة كبيرة من الفنانين. الرواية دي اتكتبت سنة 49 لكن اتقدمت كفيلم سنة 68 وبعد كده اتحولت لمسلسل مرة تانية، يعني حولوها لمسلسل سنة 75. برضو فؤاد المهندس حولها لمسلسل تلفزيوني ومعاه كان حسن عابدين وصفية العمري، وكان من إخراج إبراهيم الشقنقيري. اللي في ايدك ده صدق. صدق؟ ايوه. واللي هناك ده شجاعة، ودي مرور، وده صبر. شبعان منه. يا نهارك اسود، بتضربني يا مسعود؟ ايوه بضربك عشان بتضربي البنت الغلبانه المسكينه الصغيره دي. ايه؟ مفيش رحمه، مفيش اخلاق. اخرجي وتمد ايدك عليا كمان. اخرسي اكسر لك دراعك. ده تكسر رقبتك يا حبيبي. انت وقعت. انا جامد، انا حديد، انا هرقل. انا شجاع، انا قوي، انا شمشون الجبار. سيادتك طلبتني. انت النهارده جيت متأخر. فعلا جيت متأخر. ليه؟ صحيت واخري. وصحيت واخري ليه؟ نمت واخري. ونمت واخري ليه؟ اهو ده بقى مش شغلك. بتقول ايه يا افندي؟ بقول مش شغلك. مخصوم منك 3 ايام يا افندي يا قليل ادب. الخصم من سلطتك اي نعم، انما شتيمه اي لا. طب والعمل؟ مفيش فايدة. يعني هفضل راجل صريح على طول؟ غصب عنك. طب مفعول هينتهي بعد قد ايه؟ والله علمك. هنام، هحبس نفسي لغايه ما المفعول يروح. مفيش فايدة. أول ما تطلع للناس المفعول يبتدي تاني. هعمل غسيل معدة بس. والنبي دي بتمشي في الدم على طول. واحدة من الأعمال اللي كتبها يوسف السباعي الحقيقة ما نقدرش نقول إنها تشبه الواقع المصري، ولكن كانت بتلمس جزء موجود في هذا الوقت أو في هذا التوقيت، فترة الأربعينات. فكرة القهر اللي بيمارس على الإنسان وممكن يتعامل مع حياته بشكل غير أخلاقي حتى لو كان مش مقصود أو ما كانش ده من أفكاره. الحياة هي اللي دفعته لده. نحن لا نزرع الشوك. هذه الرواية الحقيقة اللي كتبها يوسف السباعي وتحولت لأكثر من عمل درامي، تحولت لعمل إذاعي في البداية، ثم قدمتها الفنانة شادية وحسين كمال للسينما المصرية ومحمود ياسين كوجه جديد. واحد من الأفلام اللي نقدر نقول اللي بتقدم الحياة برؤية سوداء الحقيقة، لأنه ما كانش فيه أي بارقة أمل في هذا الفيلم. واحد من الأفلام اللي بترصد جزء معين. بعد كده بسنوات طويلة قرر حسين كمال برضو مخرج فيلم ان هو يعيدها بشكل مختلف ولكن على شاشة التلفزيون المصري، وقدمها كمسلسل تلفزيوني الحقيقة، وكان من بطولة آثار الحكيم وخالد النبوي. أبطال الفيلم كانوا شادية ومحمود ياسين، وكان الحقيقة يمكن المسلسل ما نجحش نفس نجاح اللي نجحوا الفيلم. شادية وأغانيها والله يا زمن، هذه الأغنية اللي لسه بنسمعها على طول نتذكر فيلم نحن لا نزرع الشوك. خد يا معلم رطل ضاني ونص خشن وحتتين ليا. فكه لو سمحت. انا دخت على الفكه مش لاقي. مش عاوز زحمه. زي بعض وهات رطلين. عينيا. مشيني بقى يا معلم رجليا وجعتني. فلوس يا بنت. طب 5. امتى؟ اول ما جيت. خش في عبد يا بنت. ان شاء الله تطفت نظري. قولي لي بصراحه. لا. اديت الجزار فلوس؟ طب والله العظيم من غير يمين. اديت. طيب تاني مره ما تدفعيش الفلوس الا لما تاخدي حاجتك. حاضر. سيدة نجحت يا سيدة، نجحت. هموت انا في الكردان اللي هياكل من رقبتك حاجه. وبعدين معاك يا علام، ما يلا تجيب الازازه وتخلصني. وملحوق على ايه؟ هي الدنيا طارت. سيدة عباس
ايه اللي جابك هنا؟ ما كنتش متصوره ان انا هجيلك في يوم من الايام. عرفت العنوان ازاي؟ من دلال. انا اللي قتلت، انا اللي ضيعت، انا غشيتك وظلمتك وغلطت في حقك، حق ابني، حق الناس كلها. كتر خيرك يا سيدة. يا سلام يا سحابتي، ده انا افدي بروحي. طب روح استريحي انت شويه وانا هقعد جنبك. ما يجينيش نوم وانا بعيد عنك. انا عمري ما تمنيت اكتر من كده يا سحابتي. قولي حمدي، حمدي بس. حمدي احلى اسم سمعته واغلى اسم قلته. حمدي سيدي حبيبي حبيبتي. الله. حمدي سيدة. الشمس. يوسف السباعي محب للرومانسية، لكن بجانب ده لو رصدنا أعماله هنلاقيه محب قوي لرصد الموقف التاريخي، يعني رصد ثورة 52. أما أرى عن شخصية جميلة بحريد هذه المناضلة الجزائرية، استوقفته هذه الشخصية وقرر ان هو يكتب قصتها، وقدمتها طبعا الفنانة ماجدة في فيلم سينمائي، وده كان سنة 1959 من إخراج يوسف شاهين. كمان الفيلم التاريخي العظيم صلاح الدين الأيوبي، واحد من أقوى الأفلام اللي اتقدمت في السينما المصرية، بترصد مرحلة تاريخية هامة وهي فترة الدولة الأيوبية وصلاح الدين الأيوبي. يوسف شاهين أيضا هذا العبقري، والمنتجة لازم نذكرها لأنها الحقيقة ده مش ممكن أنه فيلم قطاع منتج خاص، يعني مش إنتاج دولة تصرف هذه المبالغ في هذا الزمن، ومعروف أنه مش هيجيب لها أي مردود مادي لأنه فيلم ملوش إقبال جماهيري معروف. لكن لغاية النهاردة بنشوف صلاح الدين الأيوبي منبهرين بهذه المشاهد، بهذه القصة، وبهذا الإنتاج الرائع للفنانة آسيا. رحم الله كل هؤلاء الفنانين وعطائهم اللي لا يظل حتى الآن بنرصده من خلال أعمالهم السينمائية. مرحبا بالقائد العرب، مرحبا بإخوتي في الجهاد. مكانكم محفوظ في طليعة الصفوف. أنا أقدم لكم ابني إسماعيل. تعاهده يا عيسى، فأنت الباسم، علمه كيف يواجه الشدائد بالابتسام. مولاي يا سلطان، إن فرحتي اليوم هي فرحة كل المسلمين. لقد حققت أمل العرب بتوحيد كلمتهم. إن فرحة العرب يا والي عكا لا تتم إلا يوم استرجاعنا أورشليم. لتعلن كل دقة من دقات الطبول نهاية الظلم، نهاية الخيانة، نهاية الاضطهاد، لتدق الطبول. يا أخي العادل، إن الموت حق والنصر والهزيمة من عند الله، لكن الشيء الفاجع أن تكون دموع الأمهات في هذه البلاد ضريبة فادحة للخيانة. وما لها نتفاوض في طلب الهدنة، ولكن لن يبقى من رجالنا رجل حي واحد لدخول المدينة المقدسة. أنا أكلمكم كقائد. أنا أرفض طلب الهدنة وأطالب بأخذ الأصوات على استمرار الحرب. يقال إن صلاح الدين وافق على الهدنة. نعم، صلاح الدين يرحب بالهدنة، وبهذه المناسبة رأينا نحن ريتشارد قلب الأسد بعد كل ما عانيناه أن نجمع في أيدينا قيادة كل الجيوش الصليبية. اخترته لتكون بعيدة عن جواسيس ريتشارد. أنا لا يعنيني ريتشارد ولا جواسيس ريتشارد، أنا في انتظارك في خيمتي. كارد، أنا إذن أو إلى ليلة أخرى ينام فيها جواسيس ريتشارد. كارد، أنت الليلة ضيف فيرجينيا. فيرجينيا جميلة الجميلات. أشتي يا قاتلة الأنبياء. يوسف السباعي من مدرسة أنه الحب لا ينتهي بنهايات سعيدة،
وانه الحب عشان يبقى خالد لازم ينتهي نهايه مأساويه. كانت مجموعه اعماله الحقيقه في فتره من الفترات كلها يعني تبقى كده بنتفرج بنقرا القصه اللي قارئ لرواياته او اللي اتحولت لافلام، بنشوف الفيلم بيبقى ماشي الفيلم رائع كده وقصه حب جميله وممتده، وبعدين نيجي بقى في النهايات نلاقي النهايه بتضلم معانا، وانه لازم يا البطله تموت يا البطل يموت يا يحصل فراق يا يحصل اي كارثه مأساويه تنهي هذا الحب نهايه غير سعيده وغير رومانسيه خالص الحقيقه. طبعا مجموعه الافلام اللي شفناها، طبعا فيلم اني راحله واحد من اكتر من الافلام اللي اختيرت احسن 100 فيلم في 100 سنه سينما، وفيلم ولكن انتهى النهايه المأساويه بموت عماد حمدي ومديحه يسري حرقت نفسها في النهايه. كمان الفيلم الاخر فيلم بين الاطلال، والجمله الشهيره عند غروب الشمس اذكريني، وعماد حمدي توفى عماد حمدي وفاتن حمامه عاشت على ذكراه، ويعني القصه برضو ما كانتش برغم ان ممكن تكون انتهت نهايه سعيده ان اولادهم تزوجوا، ولكن القصه الابطال الحقيقيين يعني لم يتزوجوا ومات البطل. واعيد هذا الفيلم مره اخرى انتاجا في السينما المصريه بابطال اخرين، طبعا الفنانه نجلاء فتحي والفنان ياسين، وايضا النهايات القويه المأساويه وموت احد ابطال الفيلم وانتهاء الامل عند البطل الاخر. الحقيقه عايده انك من صغرك بتعامليني بمنتهى البرود، ده غير انك دايما ومن غير سبب بتجرحي شعوري وبتهينيني. تقدري تنكري ده؟ لا ما انكرش، بس في سبب. ايه هو؟ انت. انا؟ ايوه انت اللي ابتديت، واحده بواحده، والبادي قصدي. انا اللي ابتديت؟ امال انا؟ على كل حال يا ستي زي بعض، الله يسامح اللي ابتدى الاول. احنا نعمل معاهده صلح ونبتدي من اول وجديد. انا شخصيا مستعد. يعني من هنا ورايح مفيش كبرياء، فيه ذوق فيه ادب. اتفقنا؟ اتفقنا. شيك هاندز. شيك هاندز. في الحقيقه انا احب اشوفك حتى من غير ما تكوني عيانه. وايه اللي منع؟ انت. انا؟ ايوه انت عايده، لانك فجاه ومن غير سبب ابتديتي تنكري نفسك، بتعامليني بطريقه ما يقبلهاش على نفسه اي انسان. حرج علينا الكل، ومن يوميها سافرت نيل بعد ما اتخانق معاها وزعقت. وانت ازاي ترضي كده؟ لاني خايفه على حالي. خايفه من ايه؟ بابا هدد انه هيخلي زكي باشا ينقله من اباد او السلوم يعتقله، وانت عارف ان زكي باشا قال في الوزاره ديت. واحمد عارف الكلام ده؟ مش معقول، والا ما كانش سكت ابدا. سامحيني يا عايده، سامحيني يا حبيبتي. يا حبيبتي، اول مره اسمعك فيها تقول يا حبيبتي. اجمل كلمه سمعتها في حياتي تقولها لي يوم ما اتجوز راجل غيرك. الكاتب الكبير يوسف السباعي وصديقه بقى احمد مظهر، والاثنين كانوا زمايل في الجيش المصري، والاثنين فرسان. طبعا فارس السينما احمد مظهر وفارس الادب يوسف السباعي، وبالتالي كان دايما كتابات يوسف السباعي المتحوله الى افلام سينمائيه كانت فيها مواصفات الفارس احمد مظهر، وكان لازم يكون شريك اساسي في هذه الاعمال. نتذكر منها فيلم غرام الاسياد اللي قام ببطولته احمد مظهر مع عمر الشريف ولبنى عبد العزيز، ده سنه 61. كمان فيلم الليله الاخيره مع فاتن حمامه، وطبعا نتذكره اما فاتن حمامه تصحى فجاه من النوم وهي مش عارفه هي فقدت ذاكرتها ولا رجعت لها ذاكرتها، واكتشفت ان هي عايشه دور اختها وهي مش هي. ده طبعا محمود مرسي واحمد مظهر الطبيب اللي هينقذها ويرجع لها شخصيتها الحقيقيه اللي كانت مفتقداها طوال الفيلم. الفيلم ده اتقدم سنه 63. كمان فيلم ناديه لسعاد حسني، واللي قدمت فيه شخصيتين، الفتاه الهاديه والفتاه الشقيه المفعمه بكل تفاصيل الحياه، واحمد مظهر الطبيب البطل في هذا الفيلم، وتقدم سنه 1969، وكان الإخراج لأحمد بدرخان. أنا مش ممكن أستنى في بيت كل اللي فيه بيصطنعوا لي شخصية غير شخصيتي. شربانة وبعيد يا ست فوزية. انت عايزه تبوظي فرح البنت بتصرفاتك السخيفة دي؟ أنا تعبت من تمثيل دور واحدة تانية، لابسة هدومها وبتصرف بدالها، كل ده لازم ينتهي ولازم أروح بيتنا دلوقتي. طيب إذا ما كنتيش فوزية ممكن تعرفيني بنفسك؟ أنا نادية. مش فاكر واحدة اسمها نادية برهان؟ متأسف. عن إذنك. أنت إيه اللي جابك هنا؟ كنت عارف إنك هتيجي هنا. يعني أنت كنت عارف كل ده
عارف ان في واحدة اسمها نادية وانها ماتت، وعارف ان ابوها اسمه برهان صادق. ايوه. وليه كدبت عليا لما سألتك؟ ما كنتش عايزك تفتكر الحادثه المؤلمه اللي مات فيها ابوكي واختك. انا مصدقت عالجتك من الانهيار العصبي اللي جالك بعدها. بصراحه كنت بكرهك قوي. تكرهني؟ ليه؟ لاني كنت بشوفك انسانه مغروره متكبره مستهتره بكل اللي حواليكي، انما دلوقتي ما اعرفش ايه اللي غيرك. ايه ده يا فوزيه؟ انت عايزه تفضحينا؟ فضيحة ايه؟ ده دكتور وانا محتاجة العلاج. انك كنت بتوديني لدكاترة، وان امي انا ماتت مجنونة. ايوه، كانت مجنونه وماتت مجنونه. انا اتأكدت من تصرفاتك دلوقتي اني نادية، مش هسكت الا لما اعرف الحقيقة كلها. انا هحرم عليك الخروج، مش هسيبك تعتلي بره البيت ابدا. هدي نفسك هدي نفسك. يوسف السباعي بالتأكيد أي حدث بيحدث على الصعيد السياسي أو الاجتماعي بيرصده ككاتب وكمواطن. أما قامت حرب أكتوبر وهو ضابط في الجيش المصري وفارس وصاحب قلم، قرر إن هو يكتب تفاصيل قصة تحكي عن حرب أكتوبر وعن دور الضابط ومعاناته في حياته، وقال إن العمر لحظة، لحظة ما بين الحياة والموت، ما بين الانتصار والانكسار. كانت له فلسفة كبيرة جدا وضعها بين طيات قصة العمر لحظة اللي قدمتها الفنانة ماجدة في فيلم سينمائي بعنوان أيضا العمر لحظة. ودايما كتابات يوسف السباعي بتحول أعماله السينما بنفس عنوان الرواية، بياخدوا نفس عنوان الرواية لأنه كانوا بيقول عنده حس عالي في اختيار الاسم، واسم له رونق ويجذب المشاهد. الحقيقة الفيلم ده تم إنتاجه سنة 78 بالطبع بعد 5 سنين من انتصار حرب أكتوبر، لكن نجح العمر لحظة ولا زال هو الفيلم اللي بيعاد عرضه من سنة للتانية في ذكرى انتصار أكتوبر، أو تحديدا يوم 6 أكتوبر. وكان مجموعة كبيرة من الأبطال مع الفنانة ماجدة، منها وجه جديد أحمد زكي. الخدمة اللي تعملها لي سيادتك انك تلحقي سعدية قبل ما تعمل في نفسها حاجة. انا في عرضك يا ست نعمت. قولي لها ان اجازتي بكرة، واول ما هوصل هكتب كتابي عليها. عبد العزيز عبد العزيز عبد العزيز عبد العزيز. ماذا سيكون تأثير الموت علي وعلى الآخرين؟ لا شيء. ستنشر الصحافة نبأ موتي كخبر مثير، ليس لأني مت بل لأنني موتي سيقترن بحادثة مثيرة. تنبأ بأن موته سيكون صاحب حادث مثير، وهذا ما حدث بالفعل. مات أحد رجال ثورة 23 يوليو، وكاتب أديب روائي صاحب قصص وسيناريوهات، صاحب مقالات وصاحب مراكز، صاحب مواقف، لكن في النهاية يبقى من كل هذا اسم يوسف السباعي، عملاق كبير في كثير من العوالم.